مرحبا، كيفك؟ تمام. انا اسمي علاء العباسي، بصور على ال social media، فهيدا اول فيديو لي بعكار. صراحة شفتك هيك قاطعه، فحملت كاميرتي دغري جبتها من السياره. اهلين، كيفك؟ شو الاخبار؟ على راسي والله. فاذا بتسمحي لي صورك هيك، تكوني اول بنت بصورها بعكار يعني. طبعا، الي الشرف. على راسي والله. طيب يلا خلينا نبلش. بدي منك تقعدي وحطي العوينات. ما شاء الله عنك كثير. شو الاسم؟ رولا. بدي اعمل لك صور عفويات، اكيد بتعرفيهم اذا حضرتني. طبعا. okay، خلينا نعملهم هون نص الشارع. okay يلا. وهيك بنكون خلصنا، ان شاء الله يكونوا على ذوقك. كثير حلوين، كثير wow. تمام. كثير حلوين. sorry انا كثير اخذت من وقتك وشرفت بمعرفتك، ما بعرف شو اقول لك اكثر يعني. كثير حلوين، سلم دياتك، اهلا وسهلا فيك ومرت عكار. انا ان شاء الله بعكار دائما. بتمنى انه تكون دائما موجود ومش اولنا اول وحده بتصورني. ان شاء الله.